السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. النهاردة إن شاء الله جاي لكم بحاجة جميلة جدا، هي يعتبر مشكلة بتواجه ناس كتير جدا، وهي الشخير. الشخير يعتبر مش مرض، ولكن هو حاجة مزعجة جدا جدا، خاصة للمحيطين بيك. لكن قبل ما ابتدي بالفيديو، عزيزي المشاهد، لو اول مره بتزور القناه فضلا منك وليس امرا، قم بالضغط والاشتراك وتفعيل علامه الجرس ليصلك كل جديد. لايك وشير للفيديو اذا عجبك. مشكله الشخير هي مش مع الشخص ذاته، ولكن هي مع الناس اللي هي المحيطه بيه، وبتسبب لاصحابها للاسف ضيق في التنفس، عدم القدره على النوم او التقاط النفس اثناء النوم بشكل طبيعي جدا. وبتسبب المشكلة دي اكتر للعرسان اللي هم لسه جداد. ازاي ان انت تقدري عشان حاجة بتعكر صفو مزاجك تتخلصي منها بطريقة طبيعية؟ هقول لكم على بعض الاعشاب اللي هي من خلالها تقدري ان انت تعالجي الامر ده. النعناع، ويعتبر النعناع من ابرز الوصفات الطبيعية الجميلة جدا والمعالجة لمشكلة الشخير بنسبة كبيرة جدا، لأنه بكل بساطة بيحتوي على مواد مضادة للالتهابات، بتعمل على تخفيف تورم الأغشية المخاطية في باطن الأنف والحلق، وبالتالي بتقلل من الإصابة بالشخير. يعني لو انت حضرتي قليل جدا من زيت النعناع وضفتي له كوباية مية دافية، واستخدمتيه في الغرغرة قبل النوم، وخدتي من زيت النعناع ودهنت بيه، خدت منه قطرات ودهنت بيه الأجزاء السفلى من المناخين أو الأنف من بره، يعني من فوق الشوارب كده. يعني مثلا حط على آه، الشارب بتاعك او الشنب بعض القطرات كده ودلكيها. ده كمان هيخلصك ان شاء الله من مشكلة الشخير. النعناع يعتبر اول حاجة. تاني حاجة معانا هي الحبهان، والحبهان كمان من الوصفات الطبيعية المهمة جدا اللي بتلعب دور كبير في علاج الشخير، لان بيعتبر عشبة الحبهان او الهل من المضادات الحيوية القوية لاحتقان الأنف والحلق، وكمان بتساعد بشكل كبير في فتح الممرات الأنفية المسدودة وممر الهواء، ومن خلاله بيخفف من حدوث الشخير. تقدري بكل بساطة تضيفي نص معلقة صغيرة جدا من الحبهان المطحون لكوباية مياه دافية وتشربيها قبل النوم بنص ساعة، وده بتعتبر كمان طريقة حلوة جدا. كمان من الحاجة البسيطة اللي هي ممكن تكون عندك وبكثرة جدا هي زيت الزيتون، وبيعتبر زيت الزيتون من الوصفات كمان الطبيعية الرائعة جدا في علاج الشخير بنسبة كبيرة جدا، لأنه بيحتوي على نسبة عالية من المواد المضادة للالتهابات، اللي بتساعد طبعا على تخفيف الالتهاب التراكمي داخل الأنف، واللي من خلاله بتقدر ممرات الهواء تدخل وعملية التنفس تكون بشكل طبيعي، وبيساعد طبعا على وجود الهواء النقي بشكل كبير جدا. هتاخدي معلقة صغيرة من زيت الزيتون، بتضيفي لها معلقة صغيرة من العسل، وتقدري ان انتي تاكليهم كده عادي مع بعض. لو قدرت تلخبطيهم، ما قدرتش ممكن تسخني قطرات من زيت الزيتون قبل النوم في كوباية مية وتستنشقيها، بس انك بس تاخدي الريحة بتاعتها مش اكتر. اخر حاجة معانا هي الكركم. الكركم مطهر رائع جدا لعلاج الالتهابات اللي بتصاب الاغشية الانفية، وبتساعد على تخفيف الاصابة بالشخير. حضري الكركم بطريقة سهلة جدا. هتجيبي معلقة من الكركم وهتضيفي لها كوب من الحليب الدافي وتشربيه كل يوم قبل النوم بنص ساعة. الوصفة دي بتعمل على تقوية طبعا الجهاز المناعي، وبتزود قدرة التنفس بشكل طبيعي جدا جدا، وبتقدري تستفادي منها. في طبعا حاجات كتير زي الثوم كمان بتقدر ان هي تعمل لك نفس العملية دي. يعني لو خدت فص الصبح ومشيت عليه فترة هترتاحي. كمان زهرة البابونج، لانه البابونج ده معروف في الطب القديم ان هو مشروب مهدئ وطارد للسموم، بيوسع ممرات التنفس داخل الهواء منها طبعا للرئتين، وبيساعد المشروب ده على التنفس بشكل طبيعي والتخلص من الشخير. تقدري تعملي برضو معلقة صغيرة على كوباية مية سخنة وتشربيه قبل النوم بنص ساعة. فيديو بسيط وسهل، واعشاب طبيعيه، حاجات من الطبيعه، ان شاء الله تخلصك من الشخير ودوشته وصداعه، ويا رب يشفي كل مريض.
متابعيني الكرام، لو محتاجين حاجة معينة سيبوا لي ده في الكومنتات. دمتم في حفظ الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.